اجمل فنانات بالسينما المصريه: زبيده ثروت طبعا، هند رستم، ليلى علوي، ناديه لطفي، شريهان، جيهان نصر، ليلى فوزي، نسرين، هلا فؤاد. نورة واختها بوسي اكيد، ميرفت امين، نجلاء فتحي، مي عز الدين، شمس البارودي، سهير رمزي، شويكار، نيلي، ليلى طاهر، مديحة كامل، فايزة كمال، مريم فخر الدين، إيمان الطوخي، فاتن حمامة، شادية، سعاد حسني، وصفاء أبو السعود، ومديحة يسري. ولو نسيت حد يا ريت تشاركونا في التعليق.